أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن شر الأرواح الخبيثة والجن والأبالسة والشياطين والأعداء الماكرين. أحرقت الشياطين المعتدين وأهلكت الأعداء الظالمين. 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 أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار وما يلج في الأرض وما يخرج منها ومن شر الأرواح الخبيثة والجن والأبالسة والشياطين والأعداء الماكرين. أحرقت الشياطين المعتدين وأهلكت الأعداء الظالمين. ودمرت ديار الطاغين الباغين ودمرت ديار الطاغين الباغين وأبطلت سحر الساحرين وسلبت منهم سحرهم وفرغت السحرة من جميع أعمال السحر والأرواح والأبالسة والشياطين وسددت أفواههم وأفواه الأعداء والجن والشياطين بخاتم صم بكم عمي فهم لا يرجعون. اليوم نختم على أفواههم اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم إنا نجعلك في نحورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت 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 بحق إياك نعبد وإياك نستعين بحق إياك نعبد وإياك نستعين
أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده اللهم إني أسألك مما عندك واغفر علي من فضلك وانشر علي من رحمتك وانشر علي من رحمتك وأنزل علي من بركاتك أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم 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 الراحمين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن ربي على كل شيء حفيظ. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وإن عليكم لحافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.